السلام عليكم، مرحبا بكم حبوباتي في وصفتنا لنهار اليوم. اليوم جيت طلع عليكم بعصير الايجاص، يجي بزاف بنين في نفس الوقت غير بحبيبه تاع الايجاص وانتي وجدتي هذا العصير مغذي ومفيد للجسم تاعنا خصوصا الاطفال الصغار. كما العادة بسم الله وصلوا على المصطفى رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. ان شاء الله تلقاكم هذه الفيديو بخير وعلى خير ومتهنيين يا ربي. اول حاجة بديت بها هنايا نحتاج حبيبه تاع الايجاص مع جوج حبات تاع التفاح، نغسلهم غاية. ومن بعد هنايا جبت hachoir، انا استعملت hachoir تطحني في الحاجة اللي mixeur ولا اي حاجة عندك. المهم هنايا جبت ال hachoir تاعي، قطعت فيه جوج حبات تاع التفاح مع حبه تاع الايجاص، ايا وطحنتهم. ومن بعد زدت معاهم هنايا كأس الا ربع تاع الماء يكون بارد، باش هكا العصير تاعي يجي بارد. من بعد زدت معاهم هنايا مغرف كبيرة تاع العسل، عسل طبيعي. تبغوا تزيدوا هنايا السكر، تبقى عندكم نتوما اش تبغوا تزيدوا. ومع التالي هنايا شوفوا القوام تاعه جا ما شاء الله، حلاوة تاعه جات روعه. وزدت هنايا زينته بشوية كاوكاو effilé، وهذه هي النتيجة. ننصحكم تجربوه لوليداتكم وليكم، على بالي بلي غادي يعجبكم بزاف. في وصفه اخرى باذن الله حبوباتي، بسلامه.